حقيقة الوطن لا يكفيه حتى ديوان، حب الوطن أكبر من هذا. 43 سنة كانت مليئة بالإنجازات والطموحات التي تحققت على أرض الواقع، نتمنى إن شاء الله أن يكون القادم والأجمل. مرت 43 وعاد عيد الاتحاد، سبعة قلوب في جسدها ضخت الحب الأكيد. سبع الإمارات سبع قلوب مجتمعة دايم على قلب واحد في مواقفها، حي الله العز والأمجاد والسمعة، يعل ربي من الحساد ينصفها. الإمارات بالنسبة للشعر والشعراء هي المنبر الوحيد، هي الحاضنة الشعرية الوحيدة في العالم، ما في أي حاضنة شعرية أو أي منبر تبنى الشعراء والأدب والشعر والثقافة ككل مثل دولة الإمارات. البيرة قلي أربعة ألوانه فوق البريهة، واثق يختال وش همه، لو جارت عليها الدنيا أو مالبه، وقت الزمان وحال دام الرجال، تذود عن مراده أجيال تتسابق أثر أجيال. أصبح العيد عشق بين أرض وسماء، في بلاد تحدت كل صعب وكايد، أهدت الشمس نور وأهدت الغيم ماء، سبع دانات جمعهن على الحب زايد. أقول على القمر صرتي وبينتي، لو أنك من الدر والمرجان طبيعي تكوني كذا، أنت معشوقة زايد من أيام. كل عيد من أعياد الوطن الخليجي تعتبر عيد الجميع، وبهذه المناسبة أهني الإمارات بالعيد الوطني، الحكام والمواطنين والزملاء في برنامج البيت. مهما قيل من شعر ومن قصائد ومن نثر ومن كلمات في الحب، لن تفي الإمارات حقها من الحب الذي يخالط قلوب الخليجية. الإمارات دار العز، وبها الرقاب تلاع، ولو ينعبد غير الله من عبدها عباده، ولو ينعبد غير الله من عبدها عباده.